كل ما اهتميت بيبعد. لازم تعرفي بقى الاسباب اللي هقولهم لك دول. الراجل بيبعد للاسباب اللي هتسمعيهم دلوقتي. اول حاجه يكون هو راجل مش قد المسؤوليه. يعني ايه؟ مش بتاع جواز وبيت وولاد والكلام ده، مش قصته خالص. تمام؟ او الحاجه دي بتقلقه وتخوفه وبتخليه يتراجع. ماشي؟ حتى لو كان معجب بيكي. ماشي؟ او انت شايفه انه معجب. حاجه كمان مهمه، ممكن يكون مش حاسس بالراحه معاكي. اول لما عرفك كان منجذب ليكي الشكل وهيئه، ولكن لما تعامل معاكي لا، حس اني مش مرتاح فبعد. حاجه كمان، يكون الشخص ده او الشاب ده مر بتجارب سلبيه كتير في حياته قبل ما يعرفك، دي مأثره عليه لغايه النهارده، مخليه شايف ان كله وحش، مفيش حد كويس. حاجه كمان، ممكن يكون بيضيع وقت، انسان مش جاد. تمام؟ طيب، فلازم تاخدي بالك من الحاجات دي كويس جدا. ومهم جدا ان احنا قبل ما ندخل في اي علاقه جاده، يعني علاقه خطوبه او زواج، يعني لازم نتاكد من حقيقه مشاعر الشخص اللي قدامنا كويس جدا. يعني احنا معجبين بيه، لازم نتاكد مشاعره تجاهنا، هل هو معجب بينا مرتاح لنا ولا لا. تمام؟ ده مهم جدا.